الاخت، دابا قالوا باللي الضحية اسماء غادي تجي اليوم السبت، علاش ما جاتش؟ لا خويا، هاد الهضرة هادي اللي قالوا ما صحيحاش، ما غادي تجي لا اليوم لا البارح لا غدا لا بعد غدا لا بعد غدا، ما عمرها غادي تجي. خالتي ما خلات فين مشات، ما خلات فين جات، ما قالوا ما داروا معاها حتى حل. شكون اللي ما دارش معاها تما؟ ما داروش معاها القنصل حتى حل، ما داروا معاها حتى حل. وخالتي مريضه وعندها مرض ديال الروماتيزم في الدم، وما حيت البنت اللي تشوف فيها قرطاسه داخله لها من راسو خارجه ليها، وما حيت هاد الدري صغير تيبكي لها تيقول لها بغيت ماما، وكل شيء ولاو نفسيا مرض، ما بقاوش قادرين يخدموا. واحد المسالة اخرى هو واش جمعوا لها شي ناس تماك، شي جمعيات اللي سمعنا بلي جمعوا واحد القدر، ولكن واش كافي ولا ما كافيش؟ اشنو تيساعدوها الناس شي حاجة قليله باش خاصك فيها بحرية ما تشري بها داكشي اللي غدوز به العزا وداكشي اللي بغات دير به، ما يمكنش غادي تكلف بها وتجيب بها الجثة، ما يمكنش اخويا. دابا واحد المسالة تماك، يعني الجثة ديال الاسماء، يعني واش كاين سمعنا بلي شي حد طلب منكم باللي تدفن تماك؟ قالوا لينا القنصل، قالوا لينا الا ما عندكمش كيديروا ليها دفنوها هنا. وعلاش زعما يعني هذا انتم؟ حنا خويا راه ما هنيناش، حنا خويا ما هنيناش وتنبكيو وبقات فينا في قلبنا، يعني راه الله اللي عالم بقات فينا في قلبنا، راه الله اللي عالم. كون عزبنا وارتاحينا، بغينا ندفنوها خويا ونرتاحو، راه الله اللي عالم. بغينا خويا ندفنوها ونعرفوا بانها ماتت ونرتاحوا خويا. اش طالبوا دابا؟ اش طالبوا؟ تنطالبوا اخويا، تنطالبوا اخويا المسؤولين، وتنطالبوا كاع اللي مكلفين ورسالة جلاله الملك محمد السادس نصر الله، وعاش الملك، عاش محمد السادس، باش يتكلفوا لنا بهاد الدريه ويجيبوها رعاية وما تما تيطيحوا وينوضوا في الغربة وما صابوا كيديروا. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الرسالة ديالنا خويا حنا تنطالبوا المسؤولين وتنطالبوا اللي مكلفين وتنطالبوا جلاله الملك محمد السادس نصر الله واياده، وعاش الملك محمد السادس، عاش الملك محمد السادس. قلتوا لي باللي هي اللي كانت تجري على الوالدة ديالتها، والوالدة ديالتها ولدي مطلقه وفيها مرض مزمن، ووليداتها عاوجين وهزها تاع الدواء، وعندها مرض الكورتيزون، وعندها واحد الوليد صغير عنده 3 سنوات، وعندها راجلها، وهما خدامين تما وداكشي باش يعيشوا راه بحال يعني دابا حاصلين هما تما، حاصلين تما، ما عندهم باش يجيو، ما عندهم باش يديروا. عاش الملك وعاش جلالة الملك، والله نصرو ونجيني هذه الرسالة، رانا خالتها وتنجوا لي هذه الرسالة باسم العائلة كاملة، وتنطلبوا منهم يساعدونا باش يجيبوا لنا ديك البنت، ورحنا محروقين في قلبنا من جهتها. انتم بالنسبة للفكرة انها تدفن تماك يعني رافضينها؟ رافضينها، وتنطلبوا من الله ومن صاحب الجلاله محمد السادس باش يجيبها لنا، يساعدونا تجينا ان شاء الله. شحال هذه باش ما جاتش مسكينه المغرب؟ خويا ما جاتش هذه 3 سنين، دابا 3 سنين، في 17 فبراير تكمل 3 سنين باش ما جاتش. كانت خدامه تماك على مع كانت خدامه تما تتخدم، عندها مرض مزمن ديال الروماتيزم الكورتيزون، وتتما ديما كتنعس لنا في السبيطار ديما، وهي اللي تتساعد امها وهي اللي تتصرف وعندها الدري وهي اللي مربيه، ودوك بقات الدري حتى لامها، امها دروك حتى هي مريضه عندها مرض الكورتيزون، وما حتى هي مطلقه بها ماشي. يعني تطالبوا انها تجي تدفن؟ تنطالبوا حنا بالدريه انها تجي تدفن هنا، المغرب هي تجي تدفن في المغرب. تدفن اكرام الميت دفنوا، تصوروا 8 ايام ديك الدريه ما مدفوناش، الجثة ديالها كي غادي تكون الجثة ديال ديك الدريه 8